تدينا لخذلتمونا. إما زغ اللي عند توسام الخير زعما ديسني فون. فون ربي يسن تلتني المثليين، أرساون على الفيسبوك، أرساون على يوتيوب، راه سيتين أنا راه حر في ذاتي، أش لحي؟ يوسن تشلحيت. يختيوفا باباس التيسيس هو مال الباتري. أرى التيسيس باباس يختيوفا. ريتين تجمعتها. ولكل غاد ما زيد كان سبب صغير. زود الندوات، زود غاد الحريات الجنسية، زود غاد الإلحاد، زود غاد العلمانيين، زود غاد المنافقين. ويد هذاك يتكلمي، هذاك يتفسد الشباب. سكنك تم رغم ماس الشباب، اللي كله فون فالصو إلا من رحم الله. تصور فما قال القضية ما الدين كله. حاربت الإلحاد، حارب العلمانية، تسمى الدليل الحجة، البرهان، العلم، حرب الغاية المثليات، حرب الفساد، حرب الزنا، الخمر، الانحرافات العقدية، الانحرافات الأخلاقية. هو دا سيخ بيدي مازيغ واللي أنا مازيغ حري، ماشي هو اللي أمازيغ حري، سباباس ديال الناس. واللي أنا حري يا مازيغي هدياني يكسد ربي تبارك لي يسل خاشية ودا نروديان ودا يسين لإعلام التراث ودا يسين لإعلام مازيغن. ماشي الدرالة اللي تخسر اللي فرقت. الدرالة اللي غاسني يخسر كاع الناس. أنا لا نمطع تفتن ميسخف فما زال كاع الحاجة والو. فتنت ميزاري مسلم. هاك نتاع الاعراض هي مسلم، ترزى الاعراض هي مسلم، الا من رحم الله. توبتلاني مسلم، تيغرسني مسلم، شتيتني مسلم، ونخدل نكني. غير الدعاء، الدعاء هي السلاح. الزغاسة كي هي تياني عهد ربي تبارك وتعالى، انت تكات ورا وين ربي سبحانه وتعالى، اريد دعي تروى اي مسلم. اتنين ربي تبارك وتعالى دير الامه وغرس. خصو جود نقول كل شيء. يلنا تورا وين ربي سبحانه وتعالى ربي راك يخدل. يخت صحيت الايمان، صحيت التوكل ديال الاستغاثه بالله سبحانه وتعالى، ربي راك يخدل. وخلتهم سهام راميات، زيد وخلتهم سهاما راميات فكانوها ولكن في فؤادي. إنك يعني تسكن الشاب يصحنان. وخلتهم سهاما راميات كان الشاب زعما ركات فكانوها إيه اثنين غيان داد كان ولكن في فؤادي غما سولينو نكي اتتشاش كان. خذلتمونا نضرب بود الدير اللوم سوارس. أنا تروى الحلال كليسة تنشلو حني ونفوسو راهي كترش. يقصد مع وانا مدن باش تحارب الباطل سماس العلم التأصيل بيك سنتي لي الحرقان الدين تيجيك الحرقان الاستقامة تيجيك تغنان تيجيك تبيتا سانك فما سمي فما سن الدين اما سنيت ماك اللي تنيت فوتنا لي فورني دوك مضى كي هي الديانة يعني خصها تخدم قدام ربي تبارك وتعالى. هذاك يورينا هو خصها هو اللي يساول ولا هو اللي خصها يساول ولا هو خصها يساول وهو كله خصها غنساول. كي هي الدين غير اللي غير لا دارك المبادئ نيك دارك العلم نيك دارك البرهان نيك دارك الحجان دارك الدليل زوال ربي تبارك وتعالى السنة سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم عمل السلف الصالح لابد يصلح لنا بيك تبدا تقل سما سمو يضضني بيك سيصلح لنا الدين الا غير الخطر. ربي سبحانه وتعالى ينصر الدين بيك ولا بلا بيك زود تحضر زود يدور تحضر وانما خصنا تسمي التلي لا طرتني كما سمي اما سن الدين ربي تبارك وتعالى اترك اثرا نبي بطبر في قسم حب المرضى. لعلي أطلت عليكم أيها الأفاضل. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.